السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوطهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. فألحقك الله بدرجة آبائك في دار جنات النعيم. اللهم إني تعرضت لزيارة أوليائك رغبة في ثوابك ورجاء والقضاء والسلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا رزق الله في الدنيا زيارتك وفي الآخرة شفاعتك وحشرنا معك ومع آبائك في الجنان. السلام عليك وعلى آبائك السبعة وعلى أولادك الأربعة. فرق الله بيننا وبينكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. عجل الله تعالى فرجك وسهل مخرجك وجعلنا من أنصارك وأعوانك والمستشهدين بين يديك ورحمة الله وبركاته. الله ورسولته. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء.